Bonjour à toutes et à tous chez Cuisine Mali. Aujourd'hui, mes amis, je suis ravie et enchantée d'être avec vous, de préparer ce pain d'épices pour Noël. Les ingrédients pour la recette. Il me faut 2 verres de farine, l'équivalent de 300 g de farine, 1 verre de miel, 1 demi-verre de lait, de la vanille liquide, la moitié d'un citron, le jus de citron, zeste de citron, un œuf, les épices pour notre pain, des cannelles, clos de girofle, bicarbonate, pincée de sel et un sachet de levure et 100 g de beurre. Voilà tout ce qu'il faut pour préparer notre pain d'épices. مرحبا بكم اصحابي وحبايبي في كوجينة مالية. اليوم باش نحضروا جاتو نحضروه في عيد المسيح. هذه حاجة لازمة ويحضروها الناس كل في عيد المسيح اللي يحتفلوا بنوال. شنو يلزم للروسيت هذه؟ يلزمنا 2 كيسان فارينة، هما قيمة 300 غرام فارينة، عليهم كاس عسل، نفس الكاس كيلو به، ونص كاس حليب، السكر فاني واللافاني ليكيد دي بريفيرونس تاخذوا الفاني ليكيد، كعيب عدم زيست هذيك كعبة القارص نقصوها على 2، ناخذوا الجي نتاع القشطر والزيست نتاع القشرة نتاعتها نروحوها، زبدة 100 غرام، ساشي نتاع خميرة، ولي زيبيس هذوما نتاع الفاح نتاع الخب الجاتو هذايا متخصص هو، تو نكتبه لكم في صندوق الوصف، ولو اني انا ما نكتبش ديما في صندوق الوصف. القرفة، كلو دو عود قرنفل، برشا حاجات يفوحوا بها، الجونجومبر هذه الفاح مخلط الكل يحضروا به هذه الجاتو هذه. القرفة باش نحطها نغليها في الحليب، وعود قرنفل، بيكربونات، ورشة ملح، والخميرة. والزبدة ناخذوها أو ما تكونش من الفريجيدير، تكون كيما البومات تبدا برا مخلينها باش نخلطوهم على العسل والحليب من بعد 100 غرام. تابعوني تشوفوا الرسالة تحفونا برشا وتستاهل الحق باش تجربوها. لا بخوميييغ شوز ميز امي، جو بخون ندمي فيغ دو لي، ناخد الحليب نتاعي وباش نسخنو على اون فوا لو شوفي، جاجوت كلو دي جوغوف، كانيل، اون بي اجوتي ليتوال سي فو افي، دو فاسون موا ليتوال الي ميكسي افيك ميز ايبيس. نحطهم يسخنوا بالكدا على النار وتو نرجعلكم. الحليب نتاعنا سخن، غليتو، مغطيه بالكوفريغ، إيوا بابا لاسويت، جو بخون مون سلاتيي، ناخذ السلاتيي نتاعي مش نخلط فيها، البول مش نخلط فيه، ناخذ الفارينة نتاعي، جو بخون ما فارينة، épices, bicarbonate, de sel, tout, sachet de levure, غربل هذوكم كلهم خليتكم مع بعضو، وغيري الفرن، نخلط بالكدا الخليط هذاكا. نخلط الفرينة مع التفاح نتاعها بالكدا بالكدا، نحط كعبة العظم، زيست السيترون، شو ميلانج، شو لو مي اكوتي، شو بخون لو بوغ، ناخد الزبدة نتاعي باش نحط عليها الحليب سخون باش تذوب، ناخذ الحليب هذاك نتاعي سخون نصفيه، جميل جميل، نحط العسل نتاعي، جميلونج بيان. Mes 2 cuillères de vanille. Hop, allez,
citron. Je mélange bien. Je commence à mélanger doucement. Petit à petit. شوية بشوية مرحلة يلزمكم تستعملوها تحطوش كل خرب مرة شوية بشوية توا ناخذ الفوية نتاعي ونبدا نخلط كم يفوت حتى نتحصل على الخليط بيان بيان ميلونجي الخليط نتاعي البطوط مش حاضر فيها ولا الليمون Voilà, maintenant on va le mettre au four. Il faut surveiller votre four, ça dépend. Ça peut une demi-heure, ça peut moins, ça peut plus, mais il faut le mettre au four et surveiller votre four. Rotou fou four, ou rodou bena, hatan choufou le gâteau interna tape. Voilà, pain d'épicerie, il est prêt. J'ai mis une heure ou moins le quart pour le faire cuire. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre pain d'épices, il est prêt, il est magnifique. On peut le laisser comme il est ou on peut le décorer comme vous le souhaitez ou vous voulez. Voilà, et pour le couper, il faut le lendemain pour le couper, de préférence. Qui me tchoufou le pain d'épices avec Hadar, et vous avez vu que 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 vous avez vu انا مخليت العسل ومش نطحنو بالعسل ما جي في متر ان بيتي بو دو ميل فور ديكوري و اجوتي دو ميل دو كونفيتور فور ديكوري تحط كونفيتير زيد عليه باش تحط نوا دو كوكو هي جميل ساق وما يتنحاش منه باش مو تخلوه كيف هكا وراهو ناكد لكم الريحه نتاعو تهز العقل نجم تجربوه ما تطلبش برشا وقت وما يتكلفش والعسل راهو ماهوش اوبليجي باش نستعملوا العسل نجمو نستعملوا العسل نستعملوه في المقروض هذاك نحضروه نجمو نحضروه به ماهوش يعني حاجه ضروريه العسل هو راهي الروسيب الباز نتاعها عسل مي كل قدير وقدرو نجمو نستعملو شطر عسل وشطر سكر زادك كيف
نزينه بالسكر هذيك نحبو سكر الرز جست راهو ديكور وكهو مش حاجه ضروريه كاين متوفر كيما شفتوا محليه البلاطو نتاعي مزيان زيدو نزينو بقيه باللي تحبو انتو يواد كوكو باللي تحبو انتوما تشتو خاصة اللي كان باش تعملو في راس العام هما يحضرو في نوال سو جاتو لو بريبار نوال توجور On va prendre de l'orange confit pour décorer. Je mets un peu de noix de coco. Voilà mes amis, comme vous voyez, notre pain de pisse, il est prêt, il est magnifique. J'espère que vous avez aimé ma façon de le préparer. N'hésitez pas à vous abonner à Cuisine Madi. Merci beaucoup et à bientôt. كما تشوفوا صحابي وحبيبي الروسيت نتاعتنا حضرت روسيت تحفونا الاخر تصلح فطور الصباح تصلح للعشيه تصلح كي تبدا عندنا مناسبه زاد كيف وروسيت ريحتها تهبل تهبل وتنجموا تجربوها راهي وما تطلبش برشا وقت وما تكلفش ان شاء الله عجبتكم الروسيت وان شاء الله تجربوها في دياركم يا ربي وتحضروها في المس في الافراح والمسرات وتمشيوا لباج كويزين مالي وتحطوا جيم اذا كان عجبتكم لي زيدي ولي روسيت نتاعي تبقوا على خير وان شاء الله نتقابلوا في روسيت احسن